المغرب كان اثر ركنيه وراسيه من يوسف فنيش. التسديد والهدف الاول للمنتخب الوطني التونسي. الهدف الاول محمد علي الخميري، مخالفه مباشره مباغته للمنتخب الوطني التونسي منذ الدقيقه الرابعه افتتاح النتيجه للمنتخب التونسي. محمد علي الخميري يفتتح النتيجه بعد مخالفه مباشره غالط بها حارس. يبدل الكرة بهي المراوغة والتمرير داخل منطقة الجزاء. والهدف الثاني للمنتخب التونسي. الهدف الثاني للمنتخب التونسي. هدف ثاني للمنتخب التونسي ضمن محمد حامد رسلان. فأتثبت من صاحب الهدف، هدف جميل بالفعل. محمد حامد رسلان هو من سجل الهدف الثاني بعد عملية منسقة وتمريرات من لاعبي المنتخب الوطني التونسي. امامكم صاحب الهدف، صاحب الشعر الكثيف محمد حامد رسلان. أثبت بعض الفرص السانحة للتسجيل، وهذه كرة لمحمد صادق جليلة يدخل منطقة الجزاء يحاول التوزيع والمطالبة بضربة جزاء وعلى هدف، وهدف تبذيل الفارق للمنتخب الجزائري. فهيم سيد أحمد يستغل ارتباك دفاع المنتخب الوطني التونسي ويتمكن من تسجيل الهدف الأول للمنتخب الجزائري في توقيت 36 دقيقة لعب. أمامكم هذا اللاعب القصير المكير صاحب السرعة والفنيات، حامل قميص رقم 7 فهيم سيد أحمد. فهمها الكرة وحتى في المكان المناسب وسجل الهدف الأول للمنتخب الجزائري. 2-1 لتونس في الدقيقة 35. إذا فهيم سيد أحمد لاعب شباب بالوزداد يتمكن من تبذيل الفارق للمنتخب. التسديد ممكن أيضا للمنتخبات مع مباراة ثانية في ظرف 48 ساعة. هذه كرة لمحمد حامد رسلان يدخل منطقة الجزاء، توزيع أرضية لعثمان لكن لا يحسن الترويض. تبقى للمنتخب التونسي محاولة التسديد والهدف الثالث للمنتخب التونسي. هدف ثالث للمنتخب التونسي. محمد عثمان بن حسين قائد المنتخب الوطني التونسي يضيف الثالث في 56 دقيقة لعب. 56 دقيقة لعب. إذا الهدف الثالث للمنتخب التونسي. الهدف الثاني لمحمد